أخطأته سهام التدمير التي أطلقت من نبال الحرب، لكنه نال نصيبه المحظوظ من تركة الإهمال الحكومية. مستشفى عتق العام، عطاء مستمر رغم شحة الإمكانات. فمنذ سبعينيات القرن الماضي لا يزال هذا المرفق الحكومي يقدم خدماته الطبية المتنوعة للمواطنين. المستشفى في الأوانة الأخيرة طبعاً ينظر له المواطن والموظف داخل المستشفى بأنه يتجدد ويتحسن أكثر فأكثر يوم بعد يوم. فاحنا كذلك نناشد السلطة المعلية في المساعدة لنا في هذا المستشفى، تقديم لنا يد العون الأجهزة التي التزموا بها من قبل ويوفون بوعدهم. في الوقت الذي أقفلت فيه معظم المرافق العامة والحكومية أبوابها في وجوه المواطنين جراء الوضع في البلاد، ظل مستشفى عتق العام يقدم خدماته لكافة المواطنين سواء في داخل المحافظة أو خارجها، رغم الصعوبات التي تواجه سير العمل بالمستشفى، خاصة ما يتعلق بنقص بعض التجهيزات الطبية والفنية والأدوية وضعف الاعتمادات المالية. والله الصعوبات التي نواجهها هي ازدحام المرضى والأقبال الكثف على المستشفى، بحيث أن الأجهزة التي لدينا أجهزة يعني قليلة ولا تقوم بالعمل يعني بالشكل الصحيح. إذا كان المريض يحتاج إلى تأخير نص ساعة، يعني نتيجة فحص تخرج بعد نص ساعة، يضطرنا يجلس إلى ساعة ونص ساعتين. ليش؟ لأنه على جهاز واحد سي بي سي في مستشفى عام كامل، والحالات تتوافد كل يوم أكثر كل يوم أكثر. خدمات ضرورية ملحة يحتاجها المستشفى من أجل القيام بأعماله على أكمل وجه، وهو ما جعل إدارة المستشفى تبذل جهوداً مضنية للعمل على توفير كافة الخدمات وتجاوز الصعوبات الجمة التي يعانيها المستشفى الحكومي الوحيد في المحافظة. بالنسبة للمستشفى يعني يستقبل يعني عدد كبير جداً من المرضى بسبب الظروف التي تمر به البلاد، وأيضاً الوضع المادي الذي يعيشه المواطن، ونحن نعاني من بعض الصعوبات مثل ما رأيتم، يعني ضيق المكان والطاقة الاستيعابية للأماكن، يعني فوق الطاقة التي تحملها المستشفى والمبنى، وأيضا فوق طاقة العامل الكادر المتواجد في العمل. ونطلب من ونتعشم ونطلب ونرجو من الأخوة في السلطة المحلية، ونطلب من الأخوة كذلك في إدارة الدولة يعني باللفتة النظرة إلى هذا المستشفى. كغيرهم من أبناء هذه البلاد التي اكتوت بنار الحرب، حرم أبناء شبوة من الكثير من الحقوق والخدمات، وهم يتطلعون بآمال إلى جانب طبي يأوون إليه عندما تهاجمهم الأمراض والأوبئة الفتاكة جراء الحروب المتتابعة التي أنهكت البلد وقوضت بنيانه. صالح سالم، قناة بلقيس، شبوة.